كان بلا حدود، على بالك باللي كنا نتورنو avec une seule caméra. وديك la caméra elle pèse 13 كيلو تاع بكري، ياك؟ صح. وعابد الله يرحمه ويرحم اموال الجميع. بابي. بابي وعابد، هذا كاميرامان كان يرفد ديك الكاميرا دير 13 كيلو، peut-être un peu plus. واحد الخطرة كنا نتورنو هكا في l'émission هذه تاع بلا حدود، السكاش تاعنا، mais ما كانش كيما نقولوا زعما المقامه، ما كانتش كيما دروك. احنا كانت عندنا une perche وحده، ميكرو واحد، وكان الريح، فهمتيني مليح، كان الريح. شا نديرو باش يروح عند الريح؟ المخرج قعدنا نحوسو نحوسو، لقينا طرف تاع موس كيما الكاغط هكا، طرف تاع موس درناه في الميكرو باش ما نسمعوش ذاك الريح ونفوتوها. يعني زعما كنا نطبطبوا على البيبان باش يسرجوا لنا البطارية هذيك الكبيرة هذيك، ها هو نهضروا نيشان. صح. وكاع هكاك ونجحت l'émission هذيك، نجحت الحمد لله. حد الان راهم يتفرجوا فيها. كانت حلاوه. ويتفرجوا كبار والصغار. صح.